اخواننا الاعزاء، الجولة مالتنا بشارع المشاتل الجميل في بغداد منطقة الاعظميه. اهم شيء الدعم بال like والاشتراك، يرحم والديكم. ال like ما يكهرب، ادعمونا ب like، مشاهده ممتعة. اسد الصين، كلب تشاو تشاو، هذا اسد الصين، هذا ب1000 دولار، 10 ورقات، تقريبا 1.5 مليون يطلع بالعراقي. هذني كلاب German نثية وفحل، هذني ب 1700 دولار، فوق ال2 مليون يطلع ذني بالعراقي. كلاب German ذني نثية وفحل ب 1700 دولار. هذا كلب هاوشر، هذا كلب هاوشر، هذا ب 800 دولار، تقريبا مليون، 1.1 مليون يطلع بالعراقي. كلاب terrier فرنسي، الواحد 150,000. كلاب terrier فرنسي. الواحد 160، الواحد على 160,000. كلاب terrier فرنسي، وهذا نفس السعر ذني، الواحد على 160,000. تعال سكر، تعال تعال سكر، وانا قاعد اشرب المويه. خطيه عطشانات. هاي القطط هم لك هاي؟ شلون اسعارهم بلا زحمة عليك؟ هاي القطط الحلوة. هاي تزاوج عندنا. هذني للتزاوج، مالنا للعرض فقط ذني. هاي تزاوج هم. هذني للتزاوج مخليهن اخواننا الاعزاء. هاي سعرها 125. هاي 125؟ هاي 125,000. وهذا فحل، هذا 150. وهاي العمر شهر الفحل سعره 125. شيرازي هذا؟ شيرازي هذا فحل 150؟ 150. 150 هذا. الله يهديك حبيبي. هاي شلون سعره هذا؟ هاي 300. هاي 300 هاي؟ 300. هاي سكي، كلب الهاي سكي مدرب كلش حلو. عيون تك وتك. عين تك وتك. هذا لك هذا المالينو؟ بيش المالينو؟ هذا سعره 6 دولار. هذا ب 600 دولار، تقريبا ب 800 900 يطلع بالعراقي. اوامر. اوامر هذا فحل. عمره 8 اشهر. عمر 8 اشهر هذا تقريبا 900,000 يطلع. حراسة. كلب حراسة هذا. هذا من ال 125 لل 200؟ اي من ال 125 لل 200. ها عيني. عاشت ايدك، عاشت ايدك. قطط جميلة جدا. يبدأ سعر القطة من ال 125 لحد ال 200,000. هاي 200,000 كلش حلوة. شاهدوا اخواننا الاعزاء، قطط جميلة. هاي ايضا 200,000. هاي القطط يبدأ سعر القطة من 125,000 لحد ال 200,000. terrier 125، وهذا شيزو. 400 دولار. شيزو ب 400 دولار، هذا كلب شيزو هذا يسموه. وهذا اللي الواحد على 125، كلاب terrier فرنسي ذني 125، الواحد على 125,000. وهاي القطط، القطة على 125,000. شلون اخبارك حبيبي جاسم؟ والله الحمد لله. شلون سعر هذا؟ هذا صار 175. هذا 175. وهذا الني هذا الاوكراني 7 اوراق. هذا ب 700 دولار. هذيك 10 اوراق. هذيك ب 10 اوراق. هذا mini poo، وهذا poo. super mini. super mini poo، وهذا mini poo، وهذا 6 اوراق. هذا ب 600 دولار. شيواوا هذا ب 600 دولار. تسلم حبيبي. هذا الني شيزوات. شيزو ليش الواحد؟ 6 اوراق. الواحد 600 دولار. وهذني اوكراني ذني؟ هذا على 10، هيك هذا على 10. 1000 دولار الواحد، مليون ونص تقريبا يطلع بالعراقي، بيهم مجال. وهذني؟ هذا الشيزو. نعم. شيزو الناكي على 3 ورقة وبه مجال. واحد 300 دولار. ايه. واحد 300 دولار. تسلم حبيبي محمد. حبيبي. وهذا شنو؟ بيجنز هذا؟ هذا البيجنز. ليش هاي البيجنز؟ هذا 3 ورقة ونص. هذا 350 دولار تقريبا، فوق ال 500 الف يطلع. هذا ب 600 دولار German، هذا ب 600 دولار. مالينو الواحد على 600 دولار، تقريبا 850 الف يطلع بالعراقي. عنده العدد 3 مالينو، كلاب المالينو. هذن الجيرمانات الواحد على 600 دولار. هذا شلون سعر الهايسكي؟ 350 الف، 350 الف. هذا كلب الهايسكي 350 الف. قطط جميلة جدا هاي القطط اخواننا الاعزاء. يبدأ سعر القطة من 150 الف لحد ال 250 الف. طبعا هاي ماخذ لهن وياي هاي اللعبة على مود يقعدن، لان تعرفون البزازين كسولة فصل الشتاء، دور دفو. هاي القطط الجميلة، شوف شلون يلعبن. هاي الريشة يلعبن بيها كلش حلوة، وبيها شلون الخرخاشة. قطط تبدي سعر الوحدة من 150 ألف لحد ال 250 ألف. حبيب قلبي انا ممنون منك. هاي شلون سعرها هاي؟ هاي دبدوب، هاي 350 الف دبدوب هاي. هاي 350 الف. 350 الف هاي سعرها. هذا القرد الهندي ب 500 دولار، تقريبا 750 الف. قرد هندي. تعال شلون يهاجم، شوفوا شلون يهاجم. أليف، قرد أليف. هذا القرد الهندي. 35 مليون. هذا النمر 35 مليون. هاي للعرض فقط مو للبيع، وهذا ايضا للعرض فقط مو للبيع. فحل هذا الاسد الابيض، وهاي لبوه نثيه. هذا عارضي ب60 ورقة. هذا الأسد عارضي ب60 ورقة. حصان بوني بلجيكي، ذني نثية وفحل ب10 ملايين. حصان بوني بلجيكي، نثية وفحل. هاي النعامه 1.25 مليون. النعامه هاي ب1.25 مليون. هذني البجعات 1,000,000 دينار عراقي. بجعات ذني 1,000,000 دينار عراقي. اثنين نثايا وفحال. طاووس الهندي اليفات ذني حتى ما يستغربن اخواننا الاعزاء. اثنين في حله وثلاث نثايه، الزوج على 750,000. طاووس الهندي. طاووس الهندي الزوج على 750,000، ثلاث نثايه وفحلين. غزلان المرقطة ذني، غزلان مرقطة نثية وفحل 25 ورقة. الغزلان المرقطة. وهذا الماعز الاسترالي وحده ب700 دولار تقريبا، يطلع 1,000,000 دينار عراقي. هذا الأسد الكبير سعره 60 ورقة وحدة تقريبا، يطلع ب8 ملايين بالعراقي. وذني الصغار نثية وفحل سعرهن 15 مليون. الصغار اثنينهم ب15 مليون، وهذا تقريبا ب8 ملايين يطلع بالعراقي الأسد. هذا وحده ب8 ملايين. 35 مليون. النمر السيبيري. الشيء الحلو اللي بيها أليفة، ما تستغرب من أي واحد. تيتي. كلاب بولدوك هذا اللي نثية وفحل ب30 ورقة تقريبا ب4 ملايين يطلع. نثية وفحل كلاب بولدوك. 150 بومة مقرون شمالية 150 150 ألف. النوادر تلقوها يم حبش أليفة، مو حبش هاي؟ بومة أليفة. تحنيط مع باك محنطة؟ ايه سبحان الله ما تتحرك. شارع المشاتل اللي يعتبر متنفس العوائل العراقية، يجون يتونسون يشوفون هاي الحيوانات جميلة. ربي يحفظ الجميع ان شاء الله. شيراز هاي عندك قد بناتها وياها ثلاثة؟ اثنين، هاي الثالثة. هاي 150 والصغار وحدة على 150. قطة وياها بناتها ثلاثة، هاي 150. والقطط الصغار الوحدة على 150. هاي 150. والقطط الصغار الوحدة أيضا على 150، وياها اثنين بنات، هاي وحدة مو بنتها. قط هملايا هذا شكليتي 175,000. $175,000. هاي القطة وياها بناتها الوحدة على 150، وياها بناتها اثنين. عين تك وتك كلش حلوة. شلونك حبيب قلبي؟ نورنا يا غالي. شلون سعر هاي القطة؟ هذا 50,000 فحل شيرازي. والله بلاش. بلاش والله جوال بلاش. فحل ب 50,000 هذا. بس انتبهوا لي على عيون ثلجياتي خبلا. وهنا اخواننا الطيبين ومتابعينا، وهذا شرط مشغل القناة مالتي الاخ حياة الله، لقيناه هنا. ايش منطينا يابا؟ شو تقول لهم؟ اهم شيء اللايكات؟ يابا هاي البزونه تروح منك اذا تدوس like؟ لا والله. يخلص من فلوسك؟ لا والله. يرحم والديك حبيبي، منور يا غالي، تحياتنا لهم. نروح هناك على العمالقة. حياك الله. انت هذا اليوم مدلل، اليوم بحضنك. هذا مدلل الغالي حياك الله. هذا هايسكي ثلجي، هذا سايمون، كلب سايمون 250,000، كلب سايمون. وهذا الجيرمن، سعره 800، هذا ب $800، فوق المليون يطلع بالعراقي. كلب جيرمن. واني ممنون منك حبيبي، اشكرين شباب سوينا زحمة عليكم، حياهم الله. محمية الكابتن ابو يوسف مصطفى غني، وهاي ارقام تليفوناته، راح نشوف شنو موجود عنده. مشاهده ممتعة. طيور حب rainbow عندهم يبدي سعر الزوج من 50,000 لحد 100,000. عندهم الزوج على 50,000، عندهم على 75، عندهم على 80، عندهم 90، عندهم 100. sky وموف. هذا زوج على 50، زوج على 50,000 ذني. طيور حب هاجرمو. وهذني الغنادير زوج على 50,000. هاي الغنادير الوان حلوة. انجليزي هذا زوج على 65,000. طيور حب انجليزيات زوج على 65,000. طيور حب انجليزيات زوج 100,000. غندور bar blue زوج على 100,000. غندور bar blue. ليش البنغالي زوج على 25,000، واذا جملة يختلف السعر. زوج على 25,000. فنجس جامبو زوج على 25,000، واذا جملة يختلف السعر. بخد برتقالي وخد اسود. كناريات الوان حلوة زوج على 75,000، الفحل على 50 والنثيه ب 25، وبيهم مجال. هاي الكناريات الوان حلوة زوج على 75,000. قول كلام ما شاء الله لا قوة الا بالله. yellow nab هذا؟ yellow nab شلون سعره؟ 25 ورقة ب $2500. هلاو هلاو. شاهد اخواننا الاعزاء full هذا جناح كامل امازوني yellow nab. منور يا غالي حبيب قلبي اخوي تعبناك. السلام عليكم. بوسه بوسه بوسه. الله. تعال. ما يستغرب اخواننا الاعزاء. ما شاء الله. كلام بالوجه. السلام عليكم. هلاو. الله الله الله. كلام بالوجه. ارجع حبيبي، ارجع ارجع حبيبي. عبد الرحمن هذا نوادر، نوادر 30 ورقة، 30 ورقة ب 3000 دولار. 16 1300 دولار ب 13 ورقة. اخواننا الاعزاء الببغاوات سعرهم بالدولار. قول الافه. هذا من النوادر. طفرة، هذا كلش حلو. تعبناك حبيبي. هذا العسلي، جاوة عسلي. 140 زوج على 140,000. أمايات، أمايات ذني الزوج على 140,000. أمايات. ها حبيبي، هذا مخاليف. على ايش قد المخاليف؟ المخلف على 100,000. جاوة عسلي من النوادر، قليل منه موجود بالسوق. والابيض على 35. الابيض على 35. تيل زوج على 125,000. عراقي لو اوروبي؟ اوروبي، اوروبي. شفت tail اوروبي، فنجز shaft tail. بيش النابليون؟ زوج على 35,000. طائر النابليون، طائر النابليون زوج على 35,000. طائر ال paradise الزوج على 80,000. طائر الجنة ال paradise، طائر الجنة ال paradise الزوج على 80,000. هواي نوعيات بي اخواننا الاعزاء. زوج 80,000، زوج على 35,000. اهلا وسهلا محمد حبيبي. اهلا وسهلا محمد like. حبيبي عبد الرحمن. سنغالي، بيت زوج، زوج على 75,000. ببغاء سنغالي. درة افريقي، بيت زوج، زوج على 75,000. درة افريقي، زوج على 75,000. ما شاء الله لا قوة الا بالله. هاي الاقفاص متروسة. درة افريقي. sun conure، زوج على 450,000. sun conure. ببغاء الشمسي، زوج على 25,000. طيور حب كورك، زوج على 25,000. طيور حب كورك. هذا القفص وهذا القفص ايضا اخواننا الاعزاء، الوان حلوه، امايات كبار. البينو زوج على 175,000. cockatiel albino. شكرا عبد الرحمن. cockatiel albino، امايات كبار. بيت زوج، زوج على 125,000. cockatiel انجليزي، امايات. هذا حبيبي زوج 50,000. هاجرمو، هاجرمو الزوج على 50,000. يرحب هاجرمو. هذني الوان حلوه، وذني ايضا الوان حلوه. يرحب هاجرمو. هاي تركيبه، بيت زوج، زوج على 25,000. يرحب تركيبات، زوج 25,000. هاي الاقفاص ما شاء الله كلها متروسه اخواننا الاعزاء. زوج 25,000. لو حب تركيبه للبينو، الزوج على 175,000 مثل ما قلنا لكم. كوكتيل طيور حب عاديات بيت زوج، زوج على 15,000 وإذا جملة يختلف السعر. طيور حب عاديات، طيور حب عاديات، الوان حلوة، مايات كبار. هذا صديق 25,000، زوج على 25,000. طيور حب تركيبات. بلام هيد بيت الزوج، زوج على 200,000. كنيور بلام هيد. بلام هيد. هذا بيت زوج صديق، الزوج على 60,000. كوكتيل شكري، كوكتيل شكري، الزوج على 60,000. كميات مفتوحة، ايش قد تريدون موجود. الزوج على 60,000. اخواننا الاعزاء شاهدوا، امايات كبار بصحة ممتازة. صديق هذا مشجر، بيش المشجر؟ الزوج على 50,000، الزوج على 50,000. كوكتيل مشجر او الكوكتيل اللؤلؤي هذا يسموه، كوكتيل اللؤلؤي المشجر. بيش الحبشي رصاصي 45، الزوج على 45,000. حبيبي عبد الرحمن انجليزي، بيش زوج؟ زوج على 150,000. طيور حب انجليزيات champion، طيور حب champion انجليزيات، زوج 150,000. هذا هاجرمو 50,000، الزوج على 50,000. طيور حب هاجرمو. حمام ملكي احمر ورصاصي، شو تريدون موجود. الاحمر الزوج على 80,000 والرصاصي على 35,000. الرصاصي شاهد اخواننا الاعزاء على 35,000 والاحمر على 80,000. هذا الاحمر زوج على 80,000. وين الرصاصي؟ ودينا على الرصاصي حبيبي. زوج على 35,000 والاحمر على 80,000. هذا الرصاصي الزوج على 35,000، هذا على 80,000. الحمام الملكي الاحمر، الحمام الماسي. بيت زوج، الزوج على 200,000. champion انجليزي، الوان حلوة. وهاي الكوكتيلات اخواننا الاعزاء كميات مفتوحة، قد تريدون موجود. وهاي ايضا هنا اخواننا الاعزاء كميات مفتوحة، الشكري على 60، الرصاصي على 45، واللؤلؤي عندهم 50، وعندهم 125 البقري الانجليزي، و175 الالبينو الابيض. شكرا صديق عبد الرحمن حبيبي، حياك الله. خل نروح بعد عندك حبيبي. بيش روزيلا؟ الزوج على 250,000 روزيلا، الزوج على 250,000. هاي الروزيلا. وهاي المحمية عندهم مال الانتاج اخواننا الاعزاء، للعرض فقط مو للبيع. وعندهم راح نشوف شنو موجود هناك نصور لكم اياه. صديق عبد الرحمن احنا بالقمة، بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. هذني عارضيهن هنا، مخلين مثلا كوكتيل بلام هيد، هذني مزاويج خليهن للانتاج. هاي الدرة الهندية، الكوكتيلات مخلينهن بيوت مال تكاثر. موفقين ان شاء الله. كنيور الاناناس، هذني للعرض فقط مو للبيع. هاي النوادر اخواننا الاعزاء، ذني للعرض فقط. درة طفرة هاي يسموها. سايك الساحر ذني مثل وفحل. سايك الساحر. الرهيب ابيض. سايك الساحر. راهب هذا راهب؟ اي راهب. طفرة راهب هذا، البراكيت الراهب، طفرة الابيض. عندهم هاي الدرة. اخواننا الاعزاء اعتذر منكم، ذني للعرض فقط، مخليهن للانتاج. ذني للعرض فقط اخواننا الاعزاء، نعتذر منكم مو للبيع. هذا الراهب. اصغر بنغالي بالعراق شبرك. ابو الكباتن منورنا. الله يخليك. كابتن ابو يوسف مصطفى غني. هذا عبد البنغالي درجه هيك، هذا بس واحد منك. بس يمك بالمحميه. لا ما يخلق، هو على مستوى العراق كله. حياك الله خويا. كابتن ابو يوسف مصطفى غني. مال كاسوات ومال مشاوات ومال. حبيبي كابتن شو تقول للمتابعين؟ اي واحد يشرفنا، هم جايزين والله من طرفك. خدمتك حبيبي كابتن. خير ويدللون. قدامنا يدللون. ربي يحفظك كابتن حبيبي. هاي حسام. وصلت الوجبة مال اخونا الطيب مهند الجبوري. انواع الطيور المغرده. قواك الله حبيب مهند، اسعار مناسبة ان شاء الله. جو السوق. انواع الطيور المغرده، رقم تليفونه موجود. محمية الجبوري. شلونك حبيبي ياسر؟ شلونك اخويا؟ شلون اخبارك؟ هاي الوجبة وصلت يوم الثلاثاء 17/1/2023، تاريخ اليوم. محمية الجبوري. هاي ارقام التليفونات اخواننا الاعزاء، محمية الجبوري، اتصلوا بيهم ما يقصرون وياكم. هاي ارقام التليفونات. يرحبها جرمو، عنده الزوج على 40 وعنده على 45 حسب اللون. تنجز حجم وسط، الزوج على 10,000. تنجز حجم وسط. طبعا هاي اسعار المفرد، اذا جملة يختلف السعر. يرحب سكريات وتركيبات، زوج على 20,000. هذني الغنادير بيهن الزوج على 45,000 وبيهن على 40,000. الوان حلوة. بيهن على 45,000 وعلى 40,000 هاي الغنادير. طيور حب عاديات، الزوج على 12,000. طيور الحب العاديات، الزوج على 12,000. تركيبة رينبو، الزوج على 20,000. طيور الحب العاديات، الزوج على 12,000، اميات كبار. وتركيبة الرينبو، الزوج على 20,000. كوكتيل شكري، الزوج على 50,000. كوكتيل شكري، واللؤلؤي على 45,000، والرصاصي على 40,000. عنده على 50، على 45، وعلى 40. هاي كوكتيل. هاي الكوكتيلات، بقري الانجليزي والمسبع والالبينو، الزوج على 150,000 وبيهم مجال. هذا سعر المفرد، اذا جملة يختلف السعر. زوج على 65,000. زوج على 65,000. انتاج عراقي. هاي الرينبوات محمية الجبوري. هاي زوج على 65,000. خبري انتاج عراقي محمية الجبوري. ذني زوج على 65,000. ثلاث قفاصة. هذا قفص وهذا قفص وهذا ايضا القفص الثالث. زوج على 65,000. يابا مشي الحجية صدق كذب. هذني تم البيع بالخير والبركة. حجزوهن اخواننا الاعزاء. تم البيع حبيب بالخير والبركة حبيب قلبي. خير والبركة. هاي الحابوسات مال كوكتيلات انباعا. هاي ارقام التليفونات. محمية مهند الجبوري اخونا الطيب حبيب مهند. شو تقول لهم؟ يدللون. 100 هلا بيهم. هلا بيهم. ومن طرفك؟ من طرف انا همام. خصم خاص. فدوه رحت لك حبيب، فدوه رحت لك حبيب قلبي اخويا. الاسطورة حمادة المختار. انواع الببغاوات المتكلمه. اليوم هو ما موجود. الولد اللي وياه راح يقول لنا الاسعار. اتصلوا بيه، هذا رقم تليفونه، ورقم تليفونه ايضا موجود بالوصف. مشاهده ممتعة. حبيبي الغالي ليش الجاله؟ الوحدة على 650 دولار. طينه فراخ يم حمادة المختار. طينه ذني عيني وهذني. هذا double yellow head 18. الواحد على 1800 دولار. double yellow head 14 ونص. هذا ب 1450، وهذا ب 1600 لو ب 1800. 1800 العفو ب 1800. هذا yellow nab بيش هذا؟ 1950. 1950 هذا. وهذا 2000. هذا ب 2000 دولار. بآية كاملة ما شاء الله. yellow nab ببغاوات متكلمة جميلة جدا. هذا امازون 750 دولار. هذا ب 750 دولار. اعذرونا اخواننا الاعزاء الاسعار مالتهم بالدولار ببغاوات. هذا ب 700 دولار. هذا ب 700 دولار. وهذا نفس السعر؟ نفس السعر ايضا ب 700 دولار. okay. هذا قمايات تبني. نعم. yellow nab شرط تزاوج 25 ورقة. على 25 ورقة؟ ايه. الزوج 2500 دولار. الزوج على 2500 دولار. هاي على 6.5. تك على 650 دولار. وهذا حبيب هذا 14. هذا ب 1400 دولار. مكاو ازرق اصفر. وهذني حبيب قلبي money macaw 500 550. الواحد على 500 وعلى 550 money macaw. بها المجال. والاسعار ان شاء الله بها مجال. هذا شلون سعره حبيبي؟ هذا 25 وهم بمجال. هذا ب 25 ورقة وبمجال. احمر ب 2500 متكلم. بيذني حبيبي. هذا الفحل متكلم تقريبا ب 10 كلمات. نعم. 450 وبمجال. 450 دولار؟ 1000. 450 ألف. والنثية 350. النثية ب 350 والفحل ب 450. هاي الجوافين رقص لعب عشي 650 دولار. هاي 650 دولار. على 500 دولار وعندي 450 دولار. ربي يرزقك حبيبي. وهذا؟ هذا ب 900 بخلل يعني. 900,000؟ 900 دولار. هذا 900 دولار. وبمجال وبي بس. الكليكتوس الكاسكوات. بيش الكليكتوس؟ 11 ونص. مخاليف متحدثات. هذني ب 1150. متحدثات. مخاليف وبهن كلام. وهذني الكاسكو. هذني على 650 دولار، هنا عندك على 950 دولار. هذا 950 دولار، وذني الواحد على 650 دولار. كاسكو افريقي. متحدث هذا عندك. نعم. وهذني الببغاوات. هذا 11 ونص التيكاتو الصفر. cockatoo. ايه. هذا 13 ونص. هذا ب 1300 cockatoo. عندك هذني تراقات اسعارهن يعني من 650 دولار الى 700 دولار. من 650 دولار الى 700 دولار. عندك متحدث هذاك موجود. هاي شلون سعرها؟ ميلوكان؟ ميلوكان 40 ورقة. هاي ب 40 ورقة ميلوكان. جميلة جدا. تعبناك حبيبي. لا حبيبي. اعذرونا اخواننا الاعزاء، اليوم حمادة المختار ما موجود، طالع بشغله، وان شاء الله اخونا الطيب ما قصر، عالجايات ان شاء الله نلقاه ونصور لكم. يا اهلا وسهلا. هو شوية يضيف جو يعرفون متابعينه. انت ان شاء الله ما قصرت حبيبي، حياك الله اخويا. الا فقينا بعد فراغ 40 ورقة هاي وبي مجال ب 4000 دولار وبي مجال. اخواننا الاعزاء الببغاوات كلها بالدولار، اعذرونا. عندك هذا هنا 19 ب 1900، هذا ب 1900 دولار 19 ورقة. عندك هذا هم كذلك، وهذا ايضا ب 1900 دولار. هذه مجال. هاي باتاغونيا شرط تزاوج، باتاغونيا ذني شرط تزاوج 1850 دولار الواحد على 900، 1800 العفو، 1800. حبيبي الغالي. حبيبي. هاي عندك ميلوكان، ميلوكان هاي 36 وهم بيها مجال. هاي ب 36 ورقة وبها مجال. ميلوكان هذا حلقة. واني ممنون منك حبيبي، حلوة راحت لك، شكرا لك، شكرا لك. كاسكو عندنا متحدث هذا تقريبا نعطي ضمان بيك 20 كلمة 25 كلمة. نعم. ب 7.5. هذا ب 750 دولار. هو اللي بصفة. كاسكو full كلام هو، وهذا اللي بصفة. واي واحد يجي من طرفي ان شاء الله ما يقصر وياه حمادة المختار. وعنده ايضا افراخ كاسكو خايفات شوية من الكاميرا اخواننا الاعزاء. شلون سعر الواحد؟ 475 وبيه مجال. الواحد على 475 دولار وبيه مجال. محلقات حلقة ذهبية. امازون yellow كروان. هذني افراخ امازون yellow كروان يسموهن. 650 دولار. الواحد على 650 دولار. زق. زق هذني. وهذا حبيبي امازوني، هذا 200 دولار. هذا 200 دولار امازوني ببغاء. وهذا نيباليات. هذا الفحل 425 والنثيه 300. فحل ب 425 والنثيه ب 300. هذا هم متحدث. فحل ب 425,000 والنثيه ب 300,000. ويجي من طرفك يستاهل. ربي يحفظك حبيبي وسلمنا على حمادة المختار، واني ممنون منك. كاسكو افريقي حلقة ذهبية، شلون سعره هذا؟ 900 دولار. خير من الله بكلام. full كلام. جناح كامل. دجاجه طينه. ما شاء الله كلش حلو. الله الله ما يستغرب ابد. طينه طينه مثل الدجاج. عمره صغير؟ عمره صغير. عمره صغير كلش حلو. تسلم عمو حبيبي، سوينا زحمة عليك. هاي ب 500,000. ببغاء امازون اليفه بها تقريبا 5 كلمات. بي 6 كلمات. هذا دره هندي فحل. نعم 250؟ 350,000. 350,000 سعره. دره هندي. ارانب انجور الزوج على 50,000. ارانب انجور الزوج على 50,000. هذا الارنب الهولندي المدنفش يصير كلش حلو. هذني الواحد على 10,000، الزوج ب 20. هاي الارانب، الارنب العادي هذا الزوج ب 20. والهامستر بيش؟ 10 قبل. الزوج ب 10؟ ايه تكل واحد. زوج ب 20. ايه هامستر سوري الزوج على 20,000. هذا الهامستر السوري من جمعات خطيه، جو بارد. شلون سعرها؟ 75,000. بومة الشمالية أليفة ما بيها عضة. شاهد اخواننا الأعزاء، بومة أليفة وما بيها عضة. معرض الدولفين بإدارة الحاج الطيب أبو أحمد، تعالوا له ما يقصر وياكم وبخدمتك عمو. وجبة مال اسماك زينة جميلة جدا، مشتى الرهف. راح نصور لكم اياها ونشوفكم الاسعار مالتها. نوعيات اسماك الاوسكار الزوج 30,000. اسماك الاوسكار الزوج 30,000. هنا الزوج على 40,000 اسماك الاوسكار. هنا الالبينو الزوج على 35,000. الجورامي عندهم الزوج على 8,000 وعندهم الزوج على 10,000. واسماك الكناس الزوج على 10,000. الانجل الزوج على 10,000، والكبار الزوج على 20,000. اسماك الانجل الكبار الزوج على 20,000، والصغار الزوج على 10,000. gold fish الزوج على 20,000. ذني مايات عندهم الزوج على 8,000، هنا عندهم على 7,000. اسماك ال gold fish هواي نوعيات، اسماك جميلة جدا. هذن ايضا على 20,000 الزوج. اسماك المور الزوج على 15,000، والاورندا ال red cap الزوج على 45,000. اسماك ال gold fish الزوج على 15,000. الزوج على 15,000 ذني. اسماك ال gold fish الزوج 15,000. هنا عندهم الزوج على 5,000. gold fish الزوج على 5,000. tetra الزوج على 3,000. tetra الزوج على 3,000. اوسكار الزوج على 20,000. cichlid زوج على 3,000. اسماك ال cichlid زوج على 3,000. اسماك ال cichlid. هذني اوسكار زوج على 13,000. اسماك الاوسكار. هنا ثلاث نوعيات، اوسكار وسيفروم و cichlid. الاوسكار الزوج على 20,000، والسيفروم على 12,000، وال cichlid على 10,000. مشتى الرهف يبيعون فقط اسماك زينة اخواننا الاعزاء. رقم تليفونهم موجود، اتصلوا بيهم ما يقصرون اياكم، ويتدللون عشاق اسماك الزينة.